قومني نوغاواس التنشيط الرمضاني تلقى الشبيبة التجمعية دي تيزنيت يت الورشة التفاعلية خفشانة نسغدون ثوريوين استراتيجية نتنفليد المقاولات تواجن السق الخبراء دي الريمن السورين قياراد. روبورتاج محمد النماط، محمد الطاهر، هشام السعداوي، محمد السعودي. إيجي ورن رمضان يانو سيس اللي سموني عريمن تعريمين اللي دارسنا فرنسا غبارز المقاولة وتنازم زغر مقارادة سنيف الجيش تورميتين نسنة توريوين نسنة غباراز أرقمي دا تكنولوجي. واش كانت انا غاصه مجموعة ديال المؤطرين، مجموعة ديال الخبراء، مجموعة ديال المؤسسات والجهات المانحه اللي راه الفرص المتاحة للشبابات اللي دار لنا افكار المشاريع ديال المقاولات. الشباب اللي دينا حاضرنا غاصه كله تندرس المقاولات نسني الا ما درت لنا المقاوله، الا ما درت لنا الفكرة المقاوله استطراح غاصه النقش التديس مثلا النشاط الورشيد على اساس ان شاء الله من بعد رمضان الى هي السلسلة المسن التكوينات اللي كل محور الوحدات اللي راه نخدم. موضوع اللقط غيلاتي كانت المقاوله، الشباب والتحديات الرقمنه. الموضوع هذا يشكاد باستجابه باش نجاوب مشكل تطلعات الشباب انساول ناو الشباب اللي ياد خدمني نحمس من الدومينيات كرنين المقاولات نسن نشحن كيس نسوا حماس المقاولات الرقمية ولا المقاولات العادية اللي كانين المقاولات اللي بدات جميع الحرف. إيجا يوراد ودوكيروان يعرمن اللي دارس نفرنسنا إيرو أولا يعرمن اللي بحر بدانين توريوين نسن غباراز المقاولة. كني كشباب عند كيعري من اقليم تيزنيت درنا واحد التجربة لا باس بها في مجال المقاوله، غاصه دي الفرصة صراحة باش نساو في الاشكالات في بعض المشاكل اللي انتفى. صحيح انه المقاوله وتجي المجال اللي كان سهل، ولكن كذلك وتجي المجال اللي كان صعب. كيس منيح غاصه درنا نحاول ما امكن نساو في الاشكالات المشاكل اللي كذلك باش نشجع الشباب اللي يعري باش هذيك تنتنس المقاوله. المقاولات ولا المشاريع ولا الاستثمار تعتبر حاجة اللي كان اساسية، لانه الانسان ريسي l'impact ولا الافاقيه كبير، خصوصا ان الا ينصيت كبيرة ولا يت sensibilisation ولا يت عملية تحسيس للمقاولات. علاش؟ باش الانسان السلوري يعيش la zone de confort ولا منطقة الراحة، او لا السلوري تعيش البطالة حل l'entourage نسا ولا المجال اللي تعيش. كينا جند ماني المقارنة وإذا كي توش تعرمين دي عرمنا فني زميلي كان ماينو أغتوريوين استغرست ترقميت إيميدنا اللي دارس نفارن المقاولات مزينين.